أقلكم والخواتي أذكركم وأشبع بواتي بويا ونت على القبر روح الحنينة بويا واشتاقيت لك يل ما تجينا يل معلمنا نحكي شلون ونفوت رحت يا معدل وهيبة حكينا خطارك اجا قوم وتلقاه بويا مو من عادتك تبطى علينا سجادي يقول ابوي التعبيته ودللاني وناما للظهر ما قعداني ابوي التعبيته ودللاني ابويا وناما للظهر ما قعداني راح شلون ما وياه خذاني ابويا راح شلون ما ويا خذان يكون القبر بي باب مفتوح واشوف انك يا ابويا شلون مطروح كون القبر بي باب مفتوح واشوف انك يا ابويا شلون مطروح خرب ذاك العطر لو عطرك يفوح بويا خرب ذاك العطر حيل من فرقاك ما ظل كل صبر والله وسب شوار بقطمها القبر حيل من فرقاك ما ظل كل صبر والله وسب شوار بقطمها القبر ولد يقولون خلاف ابونا شاش اسخم بالعمر حيل يا دمعات تنزل كن مطر على لسان اخوه ابو علي معاشره وصاحب امير وحجينا هنا كلمه اخويا عزيزه هيك يا دمعات تنزل جن مطر منجها بعلى الدار وانظر عالصور خويا جالة جن قلش بدينا هاي عملات الدهر شبيدنا على الفارقونة راحوا ظنهم نسونا حق من نعتب واقول شمالهم ما ودعونا آخ يا كلمة الخوية تعيب وتحن الظهر بعد أيس من أخوك راحل من أمك وأبوك جنت من تشتاق للصيحة ويجيك هسه من تشتاق للزور القبر جنت من تشتاق للصيحة ويجيك هسه من تشتاق لنايم يا الكلف جاش انهي من نومه بويا عمت عين التراب مغير رسومه نايم يا الابو نايم يا الاخو جاش انهي من نومه عمت عين التراب مغير رسومه بويا يومي افز بالليل واشتم ريحة هدومه بويا يومي افز بالليل واشتم ريحة هدومه رحت بس من رحت ما ظل خلق بيا بويا العيد جا والريد عيدية رحت بس من رحت ما ظل خلق بيا بويا العيد جا والريد عيدية راح الزين ظلت بس محاكي بويا راح الزين راح الزين ظلت بس محاكية يا ابو امير كل شي لاجل الخوه احمل وجرع الهم والصبر المال اخوان فسعته يتيح رايه وينسطر حج احمد كل شي لاجل الخوه احمل يا ابو علي يا شيخ سجاد كل شي لاجل الخوه احمل عمام الموجودين سيدنا كل شي لاجل الخوه احمل وجرع الهم والصبر المال اخوان فسعته يتيح رايه وينسطر ايه والوياه اخوته يجيب حقه حتى من حلق النسر يذلونا العاف اخوان يذلونا العاف اخوان يذلونا العاف اخوان.